ابو خضير اليوم مفتح بسطيه. اي والله بالدراج اليوم فتح. السلام عليكم. وعليكم السلام. حياك الله شلونك ابو خضير؟ حياك الله استريح استريح. هذا دراج البيع. اي والله البيع. هذا شلون صدته؟ شنو هذا صيد اليوم؟ صيد البارحه؟ اليوم انا بعد عدد دحقه بدمه. هذا صيد اليوم؟ صيد اليوم. ما شاء الله ما شاء الله. ذن هسه كم كيلو بيهين؟ تقريبا 3 كيلوات. لا 5 يدقه. والله 5 كيلوات ببيت شال الحين. ذن شال الحين؟ اي الوحده على 5. اعطيك اياها. 5؟ اي الوحده. يلا اخويا ساعدونا الفيديو اكس بلور وهاي شراي، والفيديو القادم نبيع لكم وجبه اكثر من هذا. هذا صيد ابو خضير، نريدكم تساعدوه اكس بلور، فولوه يستاهل، دا يتعب بالصيد. تحياتنا لكم. تحياتي.